فتاحي رزاق يا كريم يا الله الدنيا كيف كنا كيف قد احنا الله يحسن الختام بس الله يحسن الختام الله يحسن الختام بس قد وقت المغرب أقوم أتوضأ وأجهز نفسي للصلاة لو ما يأذن وصلينا وجلسنا لو ما يجي الولد من العمل يا ظهري يا ظهري يا نختي نصلي يا الله يا ظهري يا ظهري الكبار يتعدوا ولا شيء أنا على الله يا ذا يا ظهري الله زي هذا نختي نصلي الله الله يا الله مدري ما الوقت قد تأخر أنا مطرح لي شوية وما بيجي الله الله يا الله يا ظهري الله على الدنيا هذا كم معنا ذكريات في هذا الدنيا خيرات خلاص الإنسان كما قلت كبر ما عاد فايدة يتذكر ماضيه يوجع قلبه كله على شفا حفرة إلى قبره ما معنا إلا نصلي ونستغفر وخلاص ما بالله السلام عليكم. وعليكم يا أبا. السلام عليكم. ما نبي هذا ما بيجي. السلام عليكم يا أبا. من هم ما به مالك؟ السلام عليكم يا أبا. كيف منهم؟ أنا قدامي ساعة بين ضيعنا. وعليكم السلام ورحمة الله. ما سمعتك يا ولدي ولا رايحين جيت من العمل. عاد أنا جيت الحين من العمل. صليت المغرب. ها؟ يا نهرب. النهرب هنا. أو قد الحرب عندنا وما لناش داري. مالك؟ صليت المغرب. كيف نهرب كيف؟ أنت تقصد إن إحنا صلينا مغرب. أيوة قد صلينا مغرب يا ولدي زمان. جلس جنبي نتجابر. الله قوية. أيوة ابني ماجد. أيوة كيف كان العمل اليوم معك؟ خبرني كيف كانوا يومك؟ والله إنه تعب يا أبا. خلها على الله. تعب. من الذي هرب؟ أنت الحين تشيلوا تشتغلوا ولا تهربوا؟ من اللي هرب؟ خبرني منو أمانة تعرفك. بين أقول لك تعب يا أبا. كيف هرب؟ من اللي هرب؟ من اللي هرب؟ خليني يرزح ظهري يا أبا. بدري ما هو الذي بدري مالك؟ أيوة بدري يا أبا بدري. ها جاوب عمي حسن.
هذا أخي حسن نجاوبه. ألو. ماما. ألو. دحين كيف نفعل أنا وأبي هذا؟ أبي مريض ضعيف السمع، لازم ما أشوف له حل وأش اللي عنده دكتور ضروري. وأنتم كيف عندكم؟ ولا حاجة؟ الله يرحم العباد وينزل الغيث. يلا ما عاد تحتاج. أنا ما بنسمعك، ارفع صوتك ارفع صوتك. يلا مع السلامة. بالذات لو ياو بابا أبا ناظر لي غضب بنجلك عند الدكتور. أنا هذا الدكتور، ما عندي دكتور هذا ساعة. نجلك يا أبا عند دكتور متخصص، ضروري يرد لك سمعك، كنت تسمعنا. لا والله ذي كذا نخبر أخبر، وأنت ما تشيل لها مصلحة ذي كذا داري بهذا الأشياء. أنا شيء برحم الله ما أنا داري ما هو هذا. إذا الخير يا أبا، إن شاء الله غد بكرة إن شاء الله ما يكون إلا خير. السلام عليكم يا دكتور، كيفك؟ الحمد لله. أيوة يعني دكتور أتحكاك. يلا تمام أنجي لك ذلك. أبا هيا يا ما وينه؟ يا قمت عند الدكتور، حي ما قلت لك أمس. برضو بتتكلم عن يا حق والدايك مالك؟ أين أقول دكتور يا أبا، دكتور حي ما قلت لك أمس انسي. أيوة يحن نسي. الحين هو وجاك بيدي. يا الله الله يلا يتلي ما فعل ثاني هذا. لا كنت تسمعنا. اسمعك يا ثاني هذا ما فعل ثاني هذا. يا ميالة كيف الحين بتسمعني؟ ايوه اسمعك شوية. الحمد لله. إذا أنا أبغى أستخدم العلاج طاولة ضروري عشان يعني تحيا بسرعة. رايك؟ ايوه ان شاء الله ان شاء الله، بس كل ما قال لك الدكتور ما هو السبب. لا يا بقدك داري هذا شيء معروف عند كبار السن، يعني يجي لهم ضعف في السمع ومنهم من نجيب فيهم الزهايمر. ايوه ومش يعني مستبعد ما يجي لك الزهايمر مثل ما قال الدكتور. الزهايمر لا حد انا بروح يا ولد اتق الله قال زهايمر، يلا نستخدم العلاج يرجع السمع ويرجع شفاء قال زهايمر. لا بين يقول لك يا بابا مش باين الزهايمر، يعني كبار السن بيجي بينه معها، يعني انت كذا كبير في السن مش مستبعد انه يجي بينك الزهايمر. بس انت تستخدم العلاج وما يكون الا خير. انا بستخدمك سريع عملي. سافر انا استخدم العلاج هذا ولا يهمك. يلا خير. أبا يا بابا كيفك اليوم؟ ما لك شيء؟ أنا الحمد لله بخير، استخدمت العلاج أنا بخير، بس قل لي من أبوك؟ من هو أبوك؟ فوق ما تشتي تتصلبط أنت مالك؟ من هو أبوك؟ تدور أبوك هنا. والنعم عالجناه من ضعف السمع جعلها الزهايمر.